السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا غادي نديرو التمرين الرابع. التمرين الرابع إذا حصلنا على الشكل غير محدد. هذا الشكل غير محدد كيتكتب بلوس موان لانفيني، يعني يا إما زائد من نهاية ناقص من نهاية، ولا ناقص من نهاية زائد من نهاية. هذا التمرين هذا غادي نهضرو فيه. إذا نشوفو هاد لي زيكزومبل اللي عندنا. أولا أن نهاية إكس يؤول إلى زائد من نهاية جذر إكس أس 2 زائد 1 ناقص إكس. مزيان. لدينا ليميت ديال إكس يؤول إلى زائد من نهاية ديال ناقص إكس كيساوي ناقص من نهاية. يعني هذا كيعطينا زائد من نهاية مضروب في ناقص كيولي ناقص من نهاية. مزيان. و ليميت إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية جذر إكس أس 2 زائد 1 كيساوي زائد ما نهاية مباشرة. يعني كنشوفو سميتو النهاية ديال داكشي اللي كاين داخل الجذر، يعني ما هو داخل الجذر كنحسبو النهاية ديالو من بعد. مزيان. وكتعطينا زائد من نهاية حيت إكس أس 2 النهاية ديالها كتعطينا زائد ما لا نهاية. إذا دابا هاد النهاية جمعناها، خرجت لينا أن النهاية ديال إكس يؤول إلى زائد من نهاية جذر إكس زائد 1 ناقص إكس عطاتنا زائد ما لا نهاية تما ناقص ما لا نهاية. يعني عندنا واحد لا فورم انديتيرميني، ياك؟ عند هاد لا فورم انديتيرميني كيفاش غادي نحلوه؟ شوف، لدينا اشنو عندنا؟ لدينا جذر 1 كيساوي 1 كيساوي ناقص 1. اوكي، عندنا هذا، يعني هاد الجذر ديال 1 كيساوي ناقص 1. راه هادشي راه درت لكم في الفيديو ديال التذكير بالقواعد المهمة، خصوصا في هذاك المرحلة ديال الجذور المربعة. رجعوا لهداك الفيديو غادي تفهموا من جد هادي، ياك؟ إذا إلا بغينا نستعمل هنا المرافق، شنو غنديرو؟ نهاية إكس يؤول إلى زائد من نهاية جذر إكس أس 2 زائد 1 ناقص إكس. مزيان. غادي نضربوها في جذر إكس أس 2 زائد 1. المرافق ديالها أنا عندنا زائد، الناقص عفوا، يعني غادي زائد إكس. مزيان. غادي نقسموها على جذر إكس أس 2 زائد 1 زائد إكس. هادي مزيانة. دابا هنا غادي نديرو النشر ديالها، ليميت إكس يؤول إلى زائد من نهاية، هادي في هادي غادي لينا جذر إكس أس 2 زائد 1 الكل أس 2، هادي بهادي أس 2. مزيان. ناقص، حيت هادي مرتبطة أهم من أ زائد بي عامل لي أ ناقص بي، يعني غادي تخرج لينا ناقص إكس أس 2. المتطابقة الهامة اللي عندنا هنا، المتطابقة الهامة اللي كاينة هنا بحال هادي، ها أ ها بي ها بي. مزيان. على جذر إكس زائد 1 ناقص عفوا زائد إكس. شوف شحال خرجنا. نهاية إكس يؤول إلى زائد ما نهاية، هذا كيمشي كيبقى لنا إكس أس 2 زائد 1 ثم ناقص إكس أس 2 على جذر إكس أس 2 زائد 1 زائد إكس. هذا ما هذا كيبقى لنا 1، إكس يؤول إلى زائد من نهاية كيبقى لنا 1 على جذر إكس أس 2 زائد 1 زائد إكس. مزيان. إذا النهاية، إلا حسبنا النهاية ديال كتعطينا هادي زائد من نهاية وهادي زائد من نهاية، يعني هاد النهاية ديال هذا كتعطينا زائد من نهاية، وواحد على زائد من نهاية كيعطينا صفر. إذا إكس يؤول إلى زائد من نهاية 1 على جذر إكس أس 2 زائد 1
زائد إكس كيساوي 1 على زائد ما نهاية. ولكن هاد الكتابة هادي معمرك تكتبها في الورقة ديال التحرير ولا الامتحان، أنا غير باش نشرحها ليك. أما هادي راه خصك دير ديريكتومون كتساوي 0، حيت هادي كتعطيك 0. مزيان. نمرو للمثال الثاني. المثال الثاني عندنا نهاية إكس يؤول إلى زائد ما نهاية جذر إكس أس زائد 1 ناقص 3 إكس. مزيان. لنحسب النهاية ديال هادي. شوف عندنا ليميت إكس يؤول إلى زائد ما نهاية جذر إكس أس زائد 1 شحال كتعطينا زائد ما نهاية، و ليميت إكس يؤول إلى زائد ما نهاية ديال ناقص 3 إكس كتعطينا ناقص ما نهاية. مزيان. إذا حصلنا على شكل المحدد ناقص ما نهاية زائد ما نهاية، يعني لا فورم انديتيرميني. مزيان. شوف دابا حيت هاداك الإضافة اللي درت لكم شنو كنديرو؟ كنقارنو شنو كنقارنو هاد واحد يعني جذر واحد يعني جذر أ مع جذر دي مع القيمة المطلقة ديال دي. مزيان. شوفو عندنا الجذر ديال واحد شحال، نشوفو واش كيساوي القيمة المطلقة ديال دي هو 3، يعني القيمة المطلقة ديالها غادي ناقص 3 يعني هذا كيخالفو كيساويش. إذا شنو غنديرو هنا؟ خصنا نعملو حيت ما كيساويش. ملي كيتساوى بحال المرحلة الأولى كنديرو المرافق، حنا ما كيتساواش يعني خصنا نديرو تعميل. باش كنا كنعملو قلنا أننا كنعملو باش كنعملو بإكس وسيدنا لاغ الجذر. هادشي اللي كنا قلنا. واخا عندنا ليميت إكس يؤول إلى زائد ما نهاية جذر إكس أسيدنا زائد 1 ناقص 3 إكس. دابا غادي نديرو التعميم داخل الجذر. كيفاش كنديرو ليها؟ نهاية إكس يؤول إلى زائد ما نهاية جذر عندنا إكس أسيدنا غادي نعملو بها هنا غادي يبقى لنا 1 زائد 1 على إكس، يبقى لنا 1 على إكس. مزيان. ثم ناقص 3 إكس. مزيان. دابا غادي نفرق عليهم هاد الجذر حيت قلنا جذر أ فوا بي كيساوي جذر أ فوا جذر بي. أوكي. إذا ليميت إكس يؤول إلى زائد ما نهاية ديال جذر إكس أو كاري مضروبة في جذر 1 زائد 1 على إكس ناقص 3 إكس. مزيان. دابا درنا هادشي القيم. دابا هادي كتخرج لنا القيمة المطلقة ديال إكس زائد كيعطينا زائد ما نهاية، هادي كتعطينا القيمة المطلقة ديال إكس مضروبة في جذر 1 زائد 1 على إكس أس 2 ناقص 3 إكس. شوف بما أن هاد إكس هذا كينتمي لاش؟ كينتمي للصفر زائد ما نهاية حيت كان داخل الجذر كينتمي من الصفر حتى زائد ما نهاية، يعني إكس كينتمي لهاد المجالات. فإن القيمة المطلقة ديال إكس كتعطينا إكس. مزيان. إذا ليميت إكس يؤول إلى زائد ما نهاية عندنا هنا إكس مضروبة في جذر 1 زائد 1 على إكس أس 2 ناقص 3 إكس. مزيان. هذا راه فيهم كاملين ياك. مزيان. دابا بما أن النهاية إكس يؤول إلى زائد ما نهاية جذر 1
زائد 1 على إكس أس 2 ناقص 3 ياك، ناقص 3. شنو غنديرو ليه دابا؟ شنو درنا التعميل بإكس، حيت إكس مشترك. إذن إكس عفوا نهاية إكس يؤول إلى زائد من نهاية إكس كيعطينا الجذر 1 زائد 1 على إكس ناقص 3 كتعطينا ناقص 2 ياك. إذن ناقص 2. إذن النهاية إكس يؤول إلى زائد النهاية إكس عامل لي جذر 1 زائد 1 على إكس أس 2 ناقص 3 يساوي، شوف شحال يساوي، ناقص من النهاية. مزيان، واضح. وبالتالي النهاية إكس يؤول إلى زائد من النهاية ديال جذر إكس أس 2 زائد 1 ناقص 3 إكس كيساوي ناقص من النهاية. كان هذا هو التمرين ديالنا، نتمنى أنكم تكونوا استفدتوا، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله.